الزوجة ديالو، عندي معاه وليد ولي شي 42، انا في عمري 35، ولدو عنده 4 سنين، في شهر 10 في 13 يقفلها. انايا صونا عليا واحد صاحبو كان ديما كيفطر معاه، صونا عليا مع جوايه المغرب ويقول لي كنت ندوش، قلت واخا ندوش ونجي عندك. بيجي قلت لهم الصديق البود، قالوا لي راه عيطنا ما لقينا، واش طرطقوا الدار ياك ما هي مات؟ قالوا لي مات مقتول. هنايا 11 عام. الاستاذ اللي قتلو كان ساكن 32 سنة قبل ما يتزوج. تزوج هذا الاستاذ كان شاد بيت، يعني داك البيت كيجي غير راجع فيه صحاب مثلا l'anglais ولا 15 مرة في 15 مرة في الشهر. حنا اللي مسؤولين على الدار. المهم كان كيسالو 100000 ديال الكرا، قال 8000 ريال، وانا راه ديما كنجمع ال total وكنعطيك. دابا واقيلا فاش جا عنده ما ديش المعلومه، قال لي عاد مايات وراه مقتول، راه هزاتو l'ambulance. صافي هو يجيبني ولد حومتي بالطوموبيل انا وولدي. لا، انا كنت في دارنا فاش انايا من اكري خوي ما خوي خلصني، صافي هادشي اللي كاين، نقاش لا والو. صافي وقيلا تعصب هاد الاستاذ هو يقتلو يعني.